لقيت روحي وحدي في deuxième poteau، ماركيت poteau الحمد لله. عربي، علاش اليوم Espérance معناها استنات juste la balle arrêtée باش تحط كره في شبكه؟ ما نعرفش، فما مشكلة بتاع concrétisation. est-ce que الحكاية معناها تابعه نقولوا ال mental تاع l'équipe الكل، قاعدين تصطادوا في 3 points اللي باش يرجعوا في ال course، ولا مشكلة بتاع ربما غياب اسامه، ولا شنو هي الاشكالية بالضبط؟ لا، ساعات حاجة هذا les balles arrêtées ديما داخله في اللعبه، و en plus يعني مازلنا ماناش لاقيين روحنا معناها comme il faut قدام. ما يسالش، معناها كي يغيبوا الاتاكونات، معناها قاعدين توا بشوي بشوي ان شاء الله يرجعوا يماركيو ان شاء الله. توا معناها قاعدين احنا نعاونوا ب les balles arrêtées. ان شاء الله قلت ربي معناها في الماتشات الجايين نحاولوا نحسنوا روحنا اكثر ان شاء الله، معناها حتى balle arrêtée نوليو ماركيوهم كي يبداو حتى معنا الاتاكونات ماركيين ان شاء الله. عايش خويا.